السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحه، كلشي مزيان؟ وليداتكم العائله كي درتو مع هذا البرد؟ كلشي بخير. اليوم ان شاء الله فيديو جديد وصفه جديده اللي هي ان شاء الله فتات الشطبه اللي غادي نقادوها، ماشي تقليديه 100% وانما داخله فيها التقليدي والعصري. ان شاء الله غادي نشاركها معكم بطريقه اللي هي سهله، وبالنسبه للناس اللي تيكونوا خدامين وكيجيو مساكن من الخدمه وتيتشهاو ما كيكونش عندهم الوقت باش يقادوا، هذه الطريقه هذه راه هي ساهله ودغيا كتوجد سريعه دغيا بالزربه. دابا انا نيت يلاه جيت من العمل ديالي وقلت بغيت نديرها، قلت علاش لا ما نشاركش معكم هذه الوصفه. وسمحوا لي واخا غبرت عليكم شويه، وبالنسبه للناس اللي كيسولوا عليا كنشكرهم بزاف وكنقول لهم فعلا غبرت هاد الايامات، لا بالنسبه للخدمه ولا بالنسبه على حساب الفيديوهات وداكشي كنطعطل شويه، ولكن ما عنديش ظروف. ان شاء الله غادي كلشي غادي يتقاد ان شاء الله بالصحه والسلامه. وراه كاين الجديد كما قلت لكم بالنسبه للخدمه وداكشي، راه كاين جديد وغادي تدخل سلعه اللي هي جديده ان شاء الله وفيها جليبات تقليديين وداكشي. والمهم ينتظروا، راه كاين الجديد مع اختكم حنان ان شاء الله، كاين الجديد. ودابا قبل ما غاديش ندوز للوصفه ديالي غادي نرد هاد الطويجين حيت كاين اللي ما عندي ما كياكلش فتات الشطبه. بسم الله على بركه الله. طويجين بسيط، عندي هنايا البصله كما كتشوفوا قطعتها طرونش، وعندي الكبده ديال البيبي هنايا، ودرت الربيع والطوماطه هي كما كتشوفوا هي راه مقطعه، غتبان لكم طريفات ما درتهاش ما حكيتهاش باش ما تجيش الكبده متخطخه وداكشي. بسم الله على بركه الله. غادي ندير عليه واحد شويه ديال البزار هكا، هذا غادي ندوزو للوصفه ديالنا ان شاء الله. المهم كلشي كنحاولوا نديروا الخاطر لكلشي اللي كان في الدار، حتى واحد ما يجلسش بلاش، ما يمكنش تفرضي على شي حد شي حاجه ما كياكلهاش. درت انا الخرقوم وغادي ندير الفلفله مطحونه اللي هي البابريكا تحميره حتى هي القياس هكا شويه حيت الكبده كتبان تحميره. غادي ندير مليحه، الملحه على حسب الذوق. المهم انا غادي نكتفي بهذا الشويه اللي درت. غندير كمونه بلديه عرفتي ريحتها زوينه. يلا طحنطه والله الا يلا طحنطه البناتي دابا. وغادي ندير سكينجبير حتى هو شويه، راس معلقه ديال سكينجبير. المهم هادشي راه كلشي كيعرفوا، راه كنشاركو معكم اليوميات تاع اختكم حنان كتشاركوه معكم. ودابا غادي ندير القياس ديال زيت المائده، وغادي ندير معاه شويه ديال الزيت البلديه. غادي ندير شويه تاع زيت المائده حتى هي زيت البلديه، عفوا درت زيت المائده، غندير عليه شويه ديال الزيت البلديه. ودابا من بعد ما درت فيه هادشي كله هو غادي نحاول نحركو بغرفه خشبيه هكا، نسجم ليا داكشي كله هو بحال ما هكا، وغنخليه مستف وغادي نقص عليه على عافيه مهيله ونخليه يطيب. وديك الساعه غادي ندوز نشارك معكم الوصفه ديالي بحال هكا. الزيت راه ما كثرتهاش ديال القياس، وهاد البصيله راه غادي تطلق الماء وغيطيب هادشي غير في هاد الميه ديال البصيله صافي هكا. المهم طويجين عشوائي وصافي. هانتوما كما كتشوفوا غير بالزربه والكبده ما قطعتهاش باش تبقى باينه. الكبده البنات بطبيعه الحال راه غسلتها في الحامض، انا كندير لها الحامض الملحه وغنغسلها بالملحه وكندير لها الحامض باش تحيد من هذيك الزفره ديالها. ودابا غادي نغطي على الطويجين ديالي بحال هكا، وغادي نشعل عليه على عافيه مهيله. ما كنقطع معكمش الفيديو، كنبقى مجمعه معكم وكنقضي. عندي هاد الطاجين فيه اليدين وكنبغي نستويه فوق البوطه.
تيبقى مزاحم. ودابا بالصحه والسلامه غادي ندوزو لوصفه اخرى اللي هي الرئيسيه في هذا الفيديو. بسم الله. غادي نجي دابا غادي نبدا معكم الوصفه، غادي نقول لكم المقادير ديالها شنو هما. عندي هنايا كما كتشوفوا جوج مطيشات محكوكين، مطيشه طريه، عندي هنا بصله محكوكه، عندي هنا حبرشات، عندي هنا الصانوج، عندي مطيشه المعلبه، عندي كاس ديال الزيت البلديه، الحلبه والعدس وراس ديال الثومه البنات. هانتوما كما كتشوفوا راه مغسول. وعندي الربيع، اللي عنده الربيع مقبط يدير الربيع مقبط حسن. انا ما لقيتش الربيع في الثلاجه، عندي غير هذا اللي موجود صافي وغنديرو. وهنايا القديد، اللي كاين عنده القديد يديرو، اللي ما عندوش راه ماشي بالضروره البنات يكون فيها القديد، باي حاجه كتجي زوينه هي. وغادي ندوزو اللي بغى يدير فيها الفول حتى هو يديرو. انا ما كنديرش فيها في الحقيقه الفول، ما كيعجبنيش لا فيها لا في التريده، انا ما كنديروش. وغادي ندوزو بسم الله على بركه الله. نرخوي هاد البصله مطيشه عفوا، وغادي ندير هاد البصيله ديالي حتى هي. غندير حبرشات، غادي ندير الصانوج والحلبه والعديسات حتى هما. عرفتي البنات راه كتجي هاد الوصفه زوينه، وطبيعه الحال في هذا البرد هادي سخونه بزاف وزوينه فيها فوائد زوينه. غندير هاد الثومه هكا، غندير هاد الربيع حتى هو، وغادي ندير هاد القديد ديالي حتى هو كله هو راه مغسول البنات. غادي ندير هاد الزويته البلديه، واحد العديسه، وغادي ندير هاد المطيشه حتى هي هذا سميتو مطيشه. بالنسبه للمطيشه ديال الحكه البنات المعلبه، اللي بغا يديرها اللي ما بغاش ما يديرهاش، ماشي بالضروره. المهم نسقطرو كلشي ما نخليو والو. اختي راه زيت العود هادي ياك. ايوا هادشي اللي كاين. وغادي ندوزو دابا نديرو العطريه ديالنا. اللي بغي اللي عنده الحار يديرو مثلا السودانيه ولا سميتو. انا على حسب الدراري ما غاديش ندير الحار، غندير نكتفي بالبزار، معلقه صغيره ديال الابزار، والخرقوم، راس الحانوت البنات، معلقه صغيره ديال راس الحانوت. واللي بغى اللي كيعجبو راس الحانوت بزاف يدير كتر ماشي مشكل. واللي عنده الزعفران الحر بغى يديرو فيها يديرو فيها. هاد الوصفه باش ما كان فيها داكشي السخون كتجي زوينه. والملحه، الملحه ديما البنات كنقول لكم على حسب الذوق. انا راه الا كانت الحاجه مسوسه في الحقيقه راه ما كتعجبنيش. وسكينجبير، ولا كان السمنه البنات وبغيتو ديروا فيها ديروا فيها. انا دابا ما عنديش السمن ما غنديروش. والمهم هادشي هو اللي تيكون في هاد الوصفه، يعني درتو كامل. غادي دابا ندير الماء الطايب ونسد عليها. وان شاء الله في فيديو شي نهار ان شاء الله غادي نشاركها معكم بالطريقه اللي هي تقليديه بالعجينه وداكشي اللي كانوا كيديرها والدينا وجدودنا الله يرحمهم يا ربي ويوليهم برحمه الله. لان هاد الوصفه هادي صراحه قديمه ابا عن جد، يعني والدينا القدام الناس القدام اللي كانوا كيديروها بزاف. هي دابا انا قلت نشاركها معكم بهذه الطريقه اللي هي ساهله دغيا كتوجد. وحتى هي راه لي باط هما راه من العجائن، بحال الا درتو ديك العجينه هكاك خدمتوها. هي اللي بغا يديرها زعما مدروكه ما كيكونش الله يكون في العون الوقت بالنسبه للناس اللي ما عندهمش الوقت. دابا ماشي هي اللي خدام اللي ما عندوش الوقت، حتى اللي جالس في الدار راه ما عندوش الوقت الله يكون في العون. الناس مع وليداتهم مشطونين مع المدرسه، وملي كثر عندنا هادشي تبارك الله ديال الاختطاف وهادشي ديال المهم الكريساج وبزاف ديال الناس كلهم عارفين هاد الوضعيه اللي كنعيشوها. وزاد هاد المرض حتى هو الناس متخوفين على وليداتهم داكشي الله يكون في العون. كلشي دابا مشطون، لا اللي خدام لا اللي ما خدام، كلشي بحال بحال. ايوا المهم خليكم معنا. انا غادي ندير الماء طايب غتشحروها ما والو البنات. هانتوما كما كتشوفوا
غنكتفي انا بهاد القبريضات ديال الماء. ايوا صافي، المهم غادي نسد عليها. حطيت بلي هادشي ان شاء الله غادي نرجع معكم. ودابا البنات هانتوما كما كتشوفوا القديد ديالي ها هو راه طاب تبارك الله، دخلوا الطياب. غادي نجيب دابا هنايا غادي نزيد الماء الطايب كما كتشوفوا، اللي غاير القياس اللي غايسب ليا فيه هذا نخوي في الجنب هي القياس اللي غادي نبغي فيها انايا بحال هكا. وعندي هنايا الفيس البنات، هانتوما كما كتشوفوا انا عندي الفيس راه مغسول البنات، غسلته. واللي بغى يدير الكرافطه يهرسها على جوج، اللي بغى يدير المجعبه يديرها. المهم اي حاجه ديال لي باط ممكن ديروا بها هاد الوصفه ديال فتات الشطبه. ما توقفوش عند العجينه، الا ما مثلا زعما ما كايناش العجينه راه ما غنديروهاش، يعني ممكن نديروها في باي حاجه من لي باط ممكن نستعملوها. دابا انا غنجيب دابا الفيس ديالي هنايا وغنمشي فوق البوطو وغنحركو يبقى يبدا يطبخ بحال هكا صافي. وغادي نخليه هنايا يبدا كيغلي ليا هاد لي باط ديالي في هاد مع القتيز. والطويجين ديالنا ها هو حتى هو وجد، هو هذا كما كتشوفوا. ايوا المهم بعد ما يطيبوا لي هاد لي باط ديالي ان شاء الله غادي نرجعوا للشكل النهائي ديال الطبق. ودابا البنات هذا هو الشكل النهائي ديالنا وديال الوصفه ديالنا اللي هي فتات الشطبه، اللي قلت لكم غادي نقدم معكم الشكل النهائي ديالها معكم. هي هادي هكا كتجي بنينه البنات، صدقوني راه لذيذه بزاف وطالعه معها واحد الريحه دابا رائعه بزاف. هادي الثومه كنحطوها هنا اللي بغاها، وكويس ديالها حتى هي البنات ها هو وشحال خطره هو هذا. وبصحة عشاكم وبصحة عشانا. وما تنساونيش من التعاليق الزوينه ديالكم، ديروا ليا لايك، فعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد ويلحقكم الوصفات البسيطه ديال اختكم حنان اللي كنشارك معكم. ومرحبا بالناس القدام والجداد والضيوف ديالنا اللي كيتزادوا عندنا تبارك الله. العائله غاديه وكتكبر ان شاء الله بالصحه والسلامه. مرحبا بالجميع، وكنرحب بالضيوف اللي تزادوا عندي في القناه، كنرحب بهم حتى هما. مرحبا بهم و6000 مرحبا، والى فيديو اخر ان شاء الله. الى اللقاء.